كيفكم الزينات؟ واش راكم لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. المهم اليوم جيت نقدم لكم الكارانتيكا يعني ولا القرنطيطه لا المهم كل واحد كيفاش كيسميها في الجزائر. دونك هاد الكارانتيكا بزوج مكونات بصح تخرج كيما نتاع المحلات. واش هو؟ تبعوا طريقه مليح. كما راكم تشوفوا معايا هنا عندي زوج كيسان نتاع الحمص المطحون. بغيت نوري لكم هاد النوع يعني نتاع الساشي اللي يكون مصور فيها البلا. عندنا كاس تاع الشاي تاع زيت يكون ناقص زوج صباع. عندنا شويه تاع الملح شويه تاع الكمون. هذا مكان. دونك نبداو الوصفه. هاد الوصفه راهي تطبقها الوالده نتاعي، انا راني نقول لكم كيفاش وصاي. دونك كما شفتوا ديروا الحمص المطحون تاعكم في كاش اناء ولا المهم اللي تخلطوا فيه. دونك هنا تعبروا الماء. عندنا زوج كيسان يعني فيهم 6 تاع الماء، بالمعنى نقولوا كاس فيه 3 تاع الماء. ولا درنا ضاعفنا يعني المقادير. انا هنا البلان تاعي كبير دونك ندير زوج كيسان تاع الحمص يعني ندير لهم 6 تاع الماء. كما راكم تشوفوا الماء ما نجيش ديريكت ندير 6 كومبلي. دونك ندير زوج ونبدا نحل في الحمص باش ما يقعدوليش هذوك الكويرات. دونك نحله مليح. ندير يعني غير زوج كيسان تاع الماء ونبدا نحل الحمص نتاعي باش ما يقعدوش فيه هذوك الكواوير كما قلت لكم. باسكو كم ديروا الماء ضربه واحده يعني بزاف ما غاديش يتحلوا يعني فاسيلمون، ما غاديين يعذبوكم شويه في الحل. دونك لازم غير شويه ماء وتحلوهم ومن بعد عاد باش تكملوا الماء اللي بقى لكم. يعني هنا انا بقاولي 4 كيسان. دونك تبعوا معايا الطريقه. دونك كما شفتوا نزيد الكاس الثالث والرابع والخامس والسادس. كيما راكم تشوفوا مزانيش. دونك نزيدها شويه تاع الماء باش تكمل الكاس السادس. دونك كيما قلت لكم هاد الكاراتيكا فيها غير الحمص والماء بصح الطريقه هي اللي تخرجها مليحه وتخرجها خفيفه وما تجيش ثقيله بزاف. دونك كيما شفتوا كملت لها الكاس تاع الماء السادس. دونك دربوا الكاراتيكا تاعكم مليح. نزيد هذاك الزيت. دونك راني نزيد المكونات وراني نخلط بالفويي يعني باش يدير لي هذوك الفقاعات. والملح عينكم ميزانكم. انا الوالده نتاعي يعني كدير الملح والذوق الذوق شويه. انا ما نجمش نذوق دوك ندير على عيني ميزاني. دونك هنا نجي نهضر لكم على الطريقه نتاع الطياب. دونك هادو هما المقادير كامله خلطناها. دونك نجيو على الطياب لازم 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 تكون الكوشه نتاعكم ولا الفرن نتاعكم يكون حامي مليح ويكون الفرن اللي يشعل يعني تحت والفوق. دونك الكارانتيكا تبغي النار تكون قويه باسكو المحلات كي يطيبوها عندهم هذوك الكوش الكبار يعني تكون فيهم النار مجهده، تبغي النار قويه. دونك كما راكم تشوفوا الطريقه اللي نستعملها هي خصني يليق تكون الفرن يكون حدايا. يعني كي نكون نخلط هاد الكارانتيكا يعني ندربها مليح حتى دير لي هذيك الرغوه البيضاء اللي راكم تشوفوا فيها. لازم دير هذيك الرغوه البيضاء اللي راكم تشوفوا فيها. دونك كي نقلبها في البلا. دونك البلا ندهنها بشويه تاع الزيت ونقلب فيها. لازم نقلب وهذيك الرغوه تقعد لي من الفوق. دونك انا نقلب وامام طو راني نخلط يعني في نفس الوقت راني نخلط. كما قلت لكم سر هذا النجاح تاع الكاراتيكا في الطريقه ماشي في المكونات. المكونات قلال بزاف. دونك السر هو في الطريقه. دونك كي نقلبها كما راكم تشوفوا الرغوه مازال راهي قاعده لي من الفوق. دونك اللي ما نجمتش ديرها بيدها تنجم تضرب بالباتر. دونك الباتر يساعدك باش يطلع لك هذيك الرغوه بيان. ونرشها من الفوق بشويه تاع الكمون وندخلها طيب على نار قويه. دونك كيما راكم تشوفوا ها هي كارانتيكا تاعنا من خرجتها تقعد مازال فيها هادو زوج بقعات فقط. يعني راكم تشوفوا باللي قاع تحمرت بقاو غير هادوك زوج فقاعات. دونك نخرجها ونخليها تبرد.
هذه هي كارانتيكا تاعنا. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. وكما راكم تشوفوا تجي بنينه بزاف، زيدوا لها غير شويه تاع الهريسه اللي يبغي الحار. وهذه هي الكارانتيكا بزوج مكونات. نتمنى الفيديو تاع اليوم يكون عجبكم، نتمنى تجربوها وتنجح ليكم. دونك تهلاو في رواحكم، ما تنساونيش اشتركوا في قناتي وفعلوا الجرس وبارطاجيو الفيديو عندكم مع عائلتكم مع صحاباتكم، وتهلاو لي في رواحكم ان شاء الله في فيديو جديد.